هل تبحث عن آلة تجمع بين السرعة والدقة في تصنيع الأسلاك؟ آلة ثني الأسلاك CNC ثنائية وثلاثية الأبعاد من TED تقدم أداءً عالياً مع تحكم رقمي كامل. يمكنك تصميم أشكال معقدة بسهولة، وتكرارها بدقة كاملة في كل مرة. الهيكل المتين والبرمجيات الذكية تجعلها مثالية للإنتاج الضخم والمستمر. اتصل بتات عبر واتساب أو البريد الإلكتروني لمعرفة التفاصيل.